عليكم خاوتي حبايبي الناس، مرحبا بكم. اخوكم محمد علي طب البديل. وصفه بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه وليزازماتيك، حتى اصحاب البومبا. بالنسبه لاصحاب البومبا هذه الوصفه هذه تفيد في زوج امور. بالنسبه لهذا الناس اللي عندهم يديروا البومبا ليزازماتيك واصحاب اللي عندهم التنفس ضيق، والوصفه ثاني تعالج الناس اللي يكونوا عندهم باريزومبل عندهم كسر في الضلوع، لي كوت الضلوع، وعندهم حتى الانسان اللي يكون تجبر، الانسان اللي يكون داير بلاط، يكون عنده قرده في العظام. تبعوا معايا مليح حتى الاخر. هذا الخليط، هذا الدواء تاع الكحه تاع الازماتيك، تاع اللي يكونوا دايرين لهم البومبا، يقلعوا البومبا يريحوا. مالي هذه 16 حبه بيض، 16 حبه بيض وكاس ونص تاع دقيق الزرع، نخلطوهم مع الخليط هذا مع القشره، نعاودو نديرو ثاني هذه، نديرو حبه 3 حبات باه نديروهم خبزه. هاني خلطهم معاهم من ديك 16 نقلعو 3 نديروهم خبزه. هذا بالنسبه للناس اللي عندهم اللي يخدموا بلا بومب تاع البخاخه كيما نقولوا لي زازماتيك ولا يقيسوا لي قلان، يقيسوا لي قلان ثاني. هذه الوالده راهي تفهم فيكم، هاشا كاين شا ما كاش. ها كي نخدموا الدواء تاع اللي من بعد في لافا يولي بودره، كلشي يولي بودره، ونديروه في الحبه تاع الياغورت. فوالا نديروه في القوط تاع الياغورت مغرف وحده، كاين النهار مع الصباح على الخوا وفي الليل على الخوا. كيما هنايا نوجدو الطاجين، كيما هاك الطاجين هذا، باش من هذيك الخبزه هذيك نجيبوها نفركتوها كاع في وسط فوق الطاجين هذا. ها كي نديرو من الطاجين يحمى هذاك الخليط هكا ديروا له، شفتوا؟ هذه هي باش هنا من بعد كي يبس هذا الخليط هذا، كي يبس شنديروه نطحنوه في الرحم، نطحن في الرحم. ايوا من بعد الا وصلتي حتى لهنا كنتمنى تضغط على زر اعجاب، كنتمنى دير لنا شي تعليق زوين وتخلي لي الراي ديالك في هذا الموضوع هذا. راه كنحاولوا ما امكن نجيبوا لكم فيديوهات اللي كتحتوي على معلومات مفيده وقيمه، واللي بزاف ديال الناس محتاجين هذه النوعيه ديال الفيديوهات، وكنحاربوا في نفس الوقت الرداءة والتفاهة اللي في مواقع التواصل الاجتماعي. الا كنتي اول مره كتشوفني ضغط على زر الاعجاب، خلي شي تعليق زوين، دير متابعه للصفحه، هكذا ان شاء الله غيبقى يوصلك ديما الجديد. صلي على رسول الله، نتلاقاو في فيديو جديد. شكرا لكم، السلام عليكم.